بعد شوي عندي استراحة ساعة من الشغل، فينا نلتقي بهي الساعة؟ أنت بتعرف أيهم وينه؟ إيه بعرف، أيهم كان معي. كان معك وين؟ بقدر ما أذكر هاي التفصيلة. يعني معتقل؟ هو كيفه؟ منيح؟ يلي بعرفه إنه هو لساته عايش. مدام أرجوك تهدي، اهدي، أنا مالي زمان طالع، ما بدي أرجع لهنيك. أنا آسفة، آسفة، مو بإيدي. بعرف وبفهمك، بس كرماله وكرمالنا لازم نبين كثير طبيعيين وهادين ولا كأنه في شيء. انت منزلة صورة أيهم على الفيسبوك مزبوط؟ ايه. مدام بعدي عن الفيسبوك، انسي لا تقربي عليه كرماله. انت بتعرف امتى رح يطلعوه؟ أنا ضليت 2 و8 شهور. أنا شو لازم أعمل؟ بعين له محامي؟ حتى لو ما بيفيده، أصلاً هن ما بيعترفوا إنه هو موجود عندهم. المحامي بيفيده لما بيتحول على المحكمة. إيه بس أنا ما فيني أضل قاعدة هيك ساكتة وما عم ساوي شيء. أيهم مو عامل شيء، والله العظيم مو عامل شيء. يعني مصاري بتنحل المشكلة بالمصاري؟ شو بدها تفيده المصاري؟ شو بده يشتري فيها جوا؟ يمكن يشتري راحته. عم يعذبوه. أنا كيف فيني أبعث له مصاري؟ مدام طولي بالك، طولي بالك، أنت ما بتعرفيني، ما بتعرفي عني غير اسمي، بركي أنا أخذت هاي المصاري ومشيت. أنا ما عندي حل غير إني أوثق فيك. أول شي بدي أقول لك إياه، أوعك توثقي بحدا. أنا ما حآخذ مصاري منك لحتى أجيب لك علامة منه. أنا بعرف وينه وبعرف كيف وصل له هاي المصاري. طيب كيف بدك توصل له؟ أنا ما رح أقدر أوصل له. السجان يلي كان يعذبني يمكن جسمي تآلف مع كرباجه وصار بيعرف منين بتوجع شوي ومنين بتوجع كتير، صار هيك في معرفة، في صداقة يمكن تسميها. لأني بعرف شو في جوا بدي ساعده لأيهم. لا تحكي معي شيء أبدا، لا على التليفون ولا على الفيسبوك. بعد بكرة هون بنفس المكان وبنفس الزمان وحجيب لك علامة منه. أرجوكي احميني لحتى أحميه. خالتي شوفي شو لقيت صور إلك انت وعمو أيهم. ورجيني. هدول نسيتهم عندكم وقتها كنا متزاعلين أنا وعمو أيهم. ليه كنت زعلانة منه؟ لأنه كان عيد زواجنا، قام هو نسي، قمت زعلت منه. هيك عادته، بينسى الأرقام، بينسى التواريخ، بينسى المواعيد. مزبوط، أيهم عنده مشكلة بأنه يحفظ أرقام وتواريخ. مستحيل يكون متذكر رقم سيارته. مرة كان صاففها بمكان مخالف، اجت الرافعة واخدتها ورحنا لنجيبها ما عرفنا وينها، ما متذكر الرقم. ومن بعدها صورني جنب السيارة والنمرة مبينة ومشان تضل الصورة على موبايله. نحن كل سنة كنا نتخانق لأنه ما كان يتذكر عيد زواجنا. مستحيل أيهم يكون متذكر كل هدول، مستحيل. العمى، معناتها هذا الرجال كيف عرفان كل هي الأرقام؟ من الفيسبوك. اي والله. قومي لجوا. شلون يعني من الفيسبوك؟ هذا ال post انت منزلتيه يوم الاحتفال بتاريخ زواجكم. حتى شوفي هي الصورة، إذا منكبرها شوي ببين رقم السيارة. هي نفس الصورة اللي تصورتيها انت وياه. و شلون عرف انه كنا بدنا نتجوز ب8/8 مو ب20/8؟ من ردك على هذا ال post، شوفي هو كاتب انه هذا احلى يوم بعمري، وانت ليكي شو راد عليه؟ كاتبتي له كان بيكون احلى لو كان ب8/8. طيب لحظة، شلون عرف انه كان بده يسمي الولد تيم؟ من هي الصورة انت كاتبة بانتظار وصول الطفل ايهم بعد شهور قليلة، وهو لك شو رادد عليكي وقايل لك انا كل عمرهم بينادولي ابو تيم. لا ما كان عم يكذب علي ولك عم ينصب علي، خلى كل الناس يخافوا مني، يقولوا عني مرت معتقل وانا جوزي ما معتقل. لك سحب مني كل المصاري شلون؟ العمى، كيف خطرت له هالفكرة؟ لا هو عم بطلب منه يعطيني علامات عن حياتي، وانا مسلمته هيك اسراري محطوطة على الفيسبوك قدام كل العالم مشان يضحك علي، مشان ينصب علي. معناتها ايهم مانو معتقل، وإياد طلع كذاب. لكن جوزي انا وينه؟ لك مين فيهم الصادق اذا الكل كذابين؟ شو اعمل؟ روح اقتل ايهم بايدي لحتى ارتاح، لحتى اقول خلاص مات. مشان الله لا تقولي هيك، لا تقولي هيك. ليش لحتى ما اقول هيك؟ ولامتى بدي ضل ساكتة؟ قولي لي لامتى؟ لامتى بدها تضل الناس عم تستغبيني وتستجحشني؟ ولك انا قطعت المصاري عن تم ابني وعن تم بناتك مشان اعطيهم لواحد نصاب. خلاص بهي البلد ما عاد في حل، يا بتكون ظالم يا بتكون مظلوم، وانا ما عاد بدي اكون مظلومة ولا عاد بدي اكون ضحية. بدي اقتل الكل وبدي اكل الكل وبدي وجع الكل، والله لحتى دوقه من نفس الوجع، والله لدوقه من نفس الوجع.